السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. موضوعنا النهاردة إن شاء الله إزاي تقدر تعرف إن الكوكتيل بيجهز للعش. قبل ما أبدأ الفيديو بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس علشان يوصلكم مني إن شاء الله كل جديد. أهم حاجة تتأكد إن هما ذكر وانتاية. أقدر أعرف إزاي إن هما ذكر وانتاية لما ألاقي الذكر بيغرد. الذكر بس هو اللي بيغرد في الكوكتيل، النتاية لأ. طيب خلي بالك ان الكوكتيل هو الطائر الوحيد في العصافير اللي لازم يكون في توالف بينهم علشان يحصل تزاوج. يعني العصافير التانية زي الروز وزي البادجي وكده ممكن التلاتين يعيشوا مع بعض، ذكرين يعيشوا مع بعض، بالذات في الروز تتخدع فيه، والتلاتين يعيشوا مع بعض كأنهم ذكر وانتاية، وذكرين يعيشوا مع بعض وكأنهم ذكر وانتاية. ولكن الكوكتيل لأ. الكوكتيل اول ما تلاقي الذكر بيغرد تعرف ان هو كده خلاص بيغازل الانثى وعايز يحصل تزاوج. وبالذات لما تلاقيه دخل العش، بدل ما دخل العش وبدأ يغرد جوه العش يبقى خلاص العش ده عجبه، والعش ثابت اللي انت عامله ما بيتحركش وفي نشارة والعملية جاهزة وزي الفل. يبدأ بقى يعمل ايه؟ يغرد الانثى، وبعد كده بيحصل ان الانثى تخش له. بعد ما تدخله تقعد شوية هما الاتنين جوه وبعدين يخرجوا. بيقفوا على المجسم اللي حضرتك شايفه ده، اللي هي العصايه ديت المهمه جدا، اللي تعتبر يعني هي السرير بتاعهم اللي يتزاوجوا عليه. لما بيحصل التزاوج بين الذكر والانثى على المجسم بيكون غالبا الصبح بدري، تمام، او المغربيه قبل قبل غروب الشمس. تبص تلاقي بيحصل بقى التغريد ويحصل تزاوج ما بين الذكر والانثى. طيب بعد ما بيحصل التزاوج يبدأ بقى الاتنين يدخلوا العش مع بعض ويخرجوا، النتاية تدخل وتغيب جوه وتخرج لغاية ما تلاقي الاتنين غابوا عن القفص خالص والاتنين قاعدين جوه. تعرف ان النتاية كده ان شاء الله بتبيض. طيب لما بتبيض بقى ايه اللي هيحصل؟ اهم حاجة ناحيتك انت بقى هنا، دورك هنا انك ما تقعدش كل شوية تزعجهم وتفتح وتقفل في العش. لا، اتأكدت ان هما باضوا الحمد لله، ما تقعدش بقى كل شوية رايح جاي عليهم. ما يبقاش في البلكونة مثلا قطط او كلاب او كلام من ده. تتأكد بالليل ان مفيش فيران بتخش لهم علشان خاطر النتاية ما تهجرش العش. هيرقدوا على البيض كام يوم؟ من 18 ل 21. الكوكتيل من 18 يوم ل 21 يوم، انما الروز 24 يوم بالظبط. 24 يوم بالظبط بدأ يفقس الزغاليل. طيب قبل الزغاليل ما تفقس لازم تحط في الميه يا اما نستاتين يا اما فلاجيل. وانا طبعا بحط فلاجيل قبل فأس البيض ب5 ايام وبعد فأس البيض ب3 ايام. ده مهم جدا. لو ما عملتش كده الزغلول الصغير اللي هيخرج للأسف هيقعد يوم أو يومين ويموت. ليه؟ لأن الحويصلة بتاعت الأم هنا الفترة الطويلة اللي هي قاعدة فيها بترقد على البيض بيحصل فيها عفونة. فالفلاجيل هنا بينظف العفونة ديت، تمام، بيخرج العفونة ديت، وما بيبقاش فيه في الأكل اللي بترضع منه للزغاليل أي عفونة، وبذلك الزغلول الصغير بيقدر إن هو ما يتعديش من في أي أمراض. طيب اهم حاجة كمان انك توفر قدامهم المية باستمرار والاكل يكون موجود قدامهم باستمرار. واهم حاجة بقى انك تنوع في الاكل. يعني بدأت النتاية تبيض ما تحطش بقى محفزات الذكر، ما ينفعش تحط له جرجير وتحط له برسيم وتحط له محفزات. لا، بتبدأ تحط بقى القمح المنقوع، البيض مرتين في الاسبوع، تمام، الذرة المنقوعة، كوز ذرة، حتة بطاطا، حتة كوسة. ده التنوع في الاكل بالنسبه للكوكتيل حاجه جميله جدا، تمام. طبق او طاجن زي ما حضراتكم شايفين حاطه في ركن جوه، ده طاجن للتمليح، بيكون عباره عن شويه رمله كده على شويه تراب على سيبيا على حته فحم، كل ده بدقه مع بعض كده، تمام، وبحطه قدامهم وهم بيقعدوا يملحوا منه وياكلوا منه. بعد ما يطلع الزغاليل بقى وتبدأ تحط لهم في الايه بقى، تكتر في البيض، يعني يبقى بدل ما مرتين في الاسبوع يبقى 3 مرات في الاسبوع. واهم حاجة بقى لما تطلع الزغاليل القمح المنقوع ده يبقى اساسي عندك، لازم تقدمه لهم
كل يوم. ولو لقيتم ان هم بقى بدأوا ان هم يعني خلاص قرفوا منه مش عايزين ياكلوه، ابعدوا عنهم يوم او يومين وبعدين قدموا تاني. ما بيستغنوش عنه ابدا عشان خاطر يرضعوا منهم الزغاليل، وتطلع الزغاليل حلوه وجميله واسمها كده مليان وحلو. بتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس. كان معكم احمد عاطف، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.